إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بالتمسك بالدين والصبر واليقين، واصبر إن العاقبة للمتقين. أيها المؤمنون، إنكم تتقلبون في نعمة عظيمة لا يعلم قدرها حقا إلا الموتى، وهذه النعمة سبب للفلاح لمن اغتنمها، وسبب للخسارة لمن أهملها. إنها نعمة الوقت. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: مر النبي صلى الله عليه وسلم على قبر دفن حديثا، فقال: ركعتان خفيفتان مما تحقرون وتنفلون يزيدهما هذا في عمله أحب إليه من بقية دنياكم. يقول ابن رجب رحمه الله: غاية أمنية الموتى في قبورهم حياة ساعة يستدركون فيها ما فاتهم من توبة وعمل صالح، وأهل الدنيا يفرطون في حياتهم فتذهب أعمارهم في الغفلة، ومنهم من يقطعها بالمعاصي. ولشرف الوقت أقسم الله به في كتابه، فأقسم بالفجر والضحى والعصر، بل أقسم بالزمن كله، ليله ونهاره. قال الله عز وجل: والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى. قال بعض السلف: الليل والنهار يعملان فيك فاعمل فيهما. وقال آخرون: اعملوا لآخرتكم في هذه الأيام التي تسير كأنها تطير. والله يقلب الوقت من ظلمة إلى إشراق لإيقاظ القلوب وذكر علام الغيوب. قال الله عز وجل: وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. ومن حين استقرت قدم الإنسان في هذه الدار فهو مسافر إلى دار القرار، ومدة سفره هي عمره ووقته الذي كتب له. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. قال الحسن البصري رحمه الله: ابن آدم إنما أنت أيام، كلما ذهب يوم ذهب بعضك. ومن أعظم نعم الله على العبد طول العمر مع صلاح العمل. قال صلى الله عليه وسلم: خير الناس من طال عمره وحسن عمله. وكان السلف الصالح رحمهم الله يغتنمون أعمارهم ويغارون على أوقاتهم. وقال الحسن البصري رحمه الله: أدركت قوما كانوا على أوقاتهم أشد منهم حرصا على دراهمكم ودنانيركم. قال عبد الرحمن بن مهدي رحمه الله: لو قيل لحماد بن سلمة إنك تموت غدا ما قدر أن يزيد في العمل شيئا. قال الذهبي رحمه الله: كان أوقاته معمورة بالتعبد والأوراد، والصحة والفراغ هما رأس المال، والرابح من بادر أوقات العافية. قال صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. يقول ابن حجر رحمه الله: أشار بقوله كثير من الناس إلى أن الذي يوفق لذلك قليل، فمن استعمل فراغه وصحته في طاعة الله فهو المغبون، ومن استعملهما في طاعة الله فهو المغبون، لأن الفراغ يعقبه الشغل والصحة يعقبها السقم. يقول ابن عثيمين رحمه الله: ينبغي للعاقل ما دام في حال الصحة والفراغ أن يحرص على الأعمال الصالحة، حتى إذا عجز عنها لمرض أو شغل كتبت له كاملة. ولا يعرف قدر أوقات العافية إلا ذو حظ عظيم. يقول ابن قدامة رحمه الله: اغتنم حياتك النفيسة واحتفظ بأوقاتك العزيزة، واعلم أن العمر كله قصير والباقي منه يسير، وبهذه الحياة اليسيرة
خلود الأبد في النعيم أو العذاب الأليم. فلا تضيع جواهر عمرك بغير عمل، واجتهد ألا يخلو نفس من أنفاسك إلا طاعة. والوقت أنفس ما عنيت بحفظه، وأراه أسهل ما عليك يضيع. يقول ابن القيم رحمه الله: الأيام أنفاس معدودة منصرمة، كل نفس منها يقابله الآلاف آلاف من السنين في دار البقاء، فما أولاه ألا يصرف منها نفسا إلا في أحب الأمور إلى الله، فلو صرفه فيما يحبه وترك الأحب لكان مفرطا، فكيف إذا صرفه فيما لا ينفعه، فكيف إذا صرفه فيما يمقته عليه ربه. ولئن كان العمل مجهدة فإن الفراغ مفسدة، ونفسك إن لم تشغلها بالحق شغلتك بالباطل. والموفق من حافظ على وقته وسارع إلى جنة ربه، والمحروم من حرم بركة وقته وكان أمره فرطا. يقول ابن عثيمين رحمه الله: إذا رأيت وقتك يمضي وعمرك يذهب وأنت لم تنتج شيئا مفيدا ولا نافعا، ولم تجد بركة في الوقت، فاحذر أن يكون أدركك قوله تعالى: ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. وينبغي للإنسان أن يعرف شرف زمانه ووقته، فلا يضيع منه لحظة في غير قربه. يقول ابن عقيل رحمه الله: لا يحل لي أن أضيع ساعة من عمري حتى إذا تعطل لساني عن مذاكرة وبصري عن مطالعة أعملت فكري في حالة راحتي، فلا أنهض إلا وقد خطر لي ما أسطره، وإني لأجد من حرصي على العلم وأنا في 80 أشد مما كنت أجده وأنا ابن 20. والمسلم يغار على أوقاته أن تضيع في غير فائدة، فهو يحدد هدفه ويخطط لوقته، ليس عنده فراغ أو ملل ولا إحباط أو كسل، وشعاره في الحياة: فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن الدنيا وقتها قصيرة، فكن حريصا على أوقاتك بخيلا بزمانك، وإلا ستندم حين لا ينفع الندم. وهذه الدنيا كلها ساعة فاجعلها في طاعة. قال الله عز وجل: ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة. وإضاعة الوقت أشد من الموت، لأن إضاعة الوقت تقطعك عن الله والدار الآخرة، وأما الموت فيقطعك عن الدنيا وأهلها. يقول ابن مسعود رضي الله عنه: ما ندمت على شيء ندمي على يوم غربت شمسه نقص فيه أجلي ولم يزد فيه عملي. وقال بعض البلغاء: من أمضى يومه في غير حق قضاه، أو فرض أداه، أو خير أسسه، أو علم اقتبسه، فقد عق يومه وظلم نفسه. وكل نفس من أنفاس العمر جوهرة نفيسة يمكن أن يشتري بها كنزا من كنوز الجنة لا يتناهى نعيمه أبد الآباد، فإضاعة هذه الأنفاس خسران عظيم. ويظهر هذا الخسران يوم التغابن، يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا. واعلموا أنكم غدا بين يدي الله موقوفون، وعن أوقاتكم مسؤولون، ولا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن عمره فيما أفناه. وكل غائب قد يعود إلا الوقت المفقود، فهو أنفاس لا تعود. فاغتنموا أعماركم بجمع الحسنات ورفع الدرجات، فإن الأيام الصحائف أعمالكم، فخلدوها أجمل أفعالكم. واعلموا أن مدة حياتكم محدودة وأنفاسكم معدودة، ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها، والله خبير بما تعملون. اللهم بارك لنا في أوقاتنا وأعمارنا، واستعملنا في طاعتك ولا تشقنا بمعصيتك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واحمي حوزة الدين
وانصر عبادك الموحدين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، وفق ولي أمرنا وولي عهده لما تحب وترضى، وخذ بناصيتهما للبر والتقوى. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.